صوت صفير البلبل هيج قلب الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقلي. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته بوجنة من لثم ورد الخجلي، فقال لا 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 وقد غدا مهرولي. والقود مالت طربا من فعل هذا الرجل، فولولت وولولت ولي ولي ويللي. فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي، قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل. وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بآنفي أزكى من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندندن لي والطبل طبطبطبني. طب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 ط
يشاهش على ورق سفرجلي وغرد القمر يصيح ملالي في ملالي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي يمشي على ثلاثة كمشية العرنجلي. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقللي والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقري إلى لقاء ملك معظم مبجلي. يأمر لي بقلعة حمراء كالدمدملي أجر فيها ماشيا مبغددا للذيلي. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصلي نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبلي. أقول في مطلعها صوت صفير البلبلي.